اللي لابسه ليكم هنا كيمشيو مع لونسومبل ديالهم فيهم لي بوكل لو كوليي لا باغ اي لو براسلي. دونك لونسومبل كامل داير 31500 درهم اللي هي 3 المليون و30000 ريال. كاين اوسي هاد لو براسلي اي بور ميت اون ميم طون يعني فيه زياده ونقصان داير 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. دونك هذا داير 76000 ريال اللي هي 3800 درهم. دونك فوالا عندنا هاد لا باغ هانتوما كيبقى لكم هذا 2600 درهم اللي هي 2600 درهم 52000 ريال. 2600 درهم اللي هي 52000 ريال. دونك فوالا كيجي تري ديسكري غزال. وشوفوا معايا بالنسبه للبنات اللي ما كيبغيوش لي باغ شارجي فهذا داير غير 52000 ريال هي 2600 درهم 2600 درهم ou bien 260 euros 260 euros. عندنا هاد لا باغ ديال 20 كليف تقدروا تلبسوه مع لي براسلي 20 كليف. دونك داير 3000 درهم 3000 درهم هي 60000 ريال. 3000 درهم هي 3000 درهم بيان 300 euros. فوالا 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. باردون فدوى امير مرحبا بك لولي باهي. دونك كاين اوسي هذا ديال 2900 درهم 2900 درهم ou bien 290 يورو 290 اورو اللي هي 58000 ريال. 2900 درهم ou bien 290 يورو 290 اورو اللي هي 58000 ريال. 2900 درهم اللي هي 2900 درهم ou bien 290 يورو 290 اورو 58000 ريال. 2900 درهم ou bien 290 يورو 290 اورو 58000 ريال. عندنا هاد لا باغ شوفوه حتى هو كيجي تري شيك ديال 2400 درهم مي راه ديال غافينيتي واخا تشوفوه صغيور وزعما تقولوا لو بري ديالو طالع او كونطرير هانتوما فشوفوا معايا راه كيجي تري شيك وصحيح. دونك كما كتشوفوا معايا ديال رافينيتي وكيبقى لكم ب 2400 درهم 2400 درهم بيان 240 اورو اللي هي 240 اورو. ربي يخليك ميرسي بوكو. دونك هاد لا باغ ديال 2400 درهم. دونك كاين هذا كيبقى لكم 2900 درهم اللي هي 58000 ريال. 2900 درهم بيان 280 يورو 290 اورو. امينه غدران صافا لاباس عليك فين هاد الغبور؟ انا الحمد لله لله خطيك صافا. بون عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك الي جادور باش هكذا دغيا اللايف يتبارطاجا ويطلع. دونك كيف قلت بالنسبه لهاد لا باغ ديال 2900 درهم هي 150000 ريال. 2900 درهم بيان 280 يورو 290 اورو. عندنا هاد لا باغ كيبقى لكم 2200 درهم 44000 ريال. 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو اللي هي 44000 ريال. 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو. فوالا 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو اللي هي 44000 ريال. 2200 درهم بيان 220 اورو. فوالا كيجي تري شيك حتى هو. بون هادو بوغ لي في اللي ما كيبغيوش لي مارياج كبار حيت ديجا عرفت لكم لي مارياج كبار منوره بوجودكم امينه زين هي اختك. دونك بالنسبه لهاد لا باك ديال 2600 درهم اللي هي 52000 ريال. 2600 درهم بيان 260 اورو 52000 ريال. دونك فوالا 2600 درهم اللي هي 2600 درهم بيان 260 اورو 52000 ريال بالنسبه لهاد لا باغ. عندنا هاد لا باغ هانتوما شوفوا معايا داير 3300 درهم 66000 ريال. 3300 درهم بيان 330 اورو اللي هي 66000 ريال. 3300 درهم بيان 330 اورو 330 اورو اللي هي 66000 ريال. 3300 درهم اللي هي 3300 درهم بيان 330 اورو 66000 ريال هي 3300 درهم. 3300 درهم بيان 330 اورو
مساء الخير، ربي يخليك. الحمد لله، الله يكبر بك. الحمد لله داكشي اللي بغيت. دونك هذا على شكل 3 دي. عاوتاني هذا تقدروا تلبسوه مع لي براسلي 3 دي بحال هكا. هذا ديال 5800 درهم، هي 5800 درهم ou bien 580 euros، 580 اورو، 116 الف ريال، 5800 درهم. دونك هاد لو براسلي يقدر يتلبس مع هاد لا باغ. دونك فوالا لو براسلي ديال 5800 درهم ولا باغ ديال 3300 درهم 66 الف ريال، هي 3300 درهم بيان 330 اورو. كاين هذا ديال غير 4700 درهم، هي 94 الف ريال، 94 الف ريال، هي 4700 درهم، 4700 درهم بيان 460 يورو، هي 470 اورو. دونك كاين هذا، شوفوا معايا حتى هذا ديال المملكه غزاله البنات، كيبقى لكم 3500 درهم، 70 الف ريال، 3500 درهم بيان 350 اورو، اللي هي 70 الف ريال، 3500 درهم بيان 350 اورو، اللي هي 70 الف ريال، 3500 درهم. فوالا 3500 درهم، اللي هي 70 الف ريال. كاين هاد لاباك ديال 2900 درهم، 58 الف ريال، فيزا جابونيه من ورا بوجودكم حبيبتي لي يخطيك. دونك هذا ديال 2900 درهم، 58 الف ريال، 2900 درهم ou bien 280 يورو، 290 اورو، اللي هي هانتوما 58 الف ريال، 2900 درهم bien 280 يورو. دونك كاين اوسي هاد لا باغ هانتوما كيبقى لكم 3100 درهم، هي 62 الف ريال، 3100 درهم اللي هي 62 الف ريال، 3100 درهم ou bien 300 يورو. دونك 3100 درهم هي 62 الف ريال، 3100 درهم bien 300 يورو، 310 اورو اللي هي 3100 درهم اللي هي 62 الف ريال، 3100 درهم bien 300 يورو اللي هي 62 الف ريال. كيجي غزال بزاف وكيبقى لكم 3100 درهم. دونك غادي ندوز نوريكم هاد لا باغ اللي غزال بزاف البنات، فريمون شي حاجه دو توب. هانتوما كيبقى لكم 2700 درهم، 54 الف ريال، 2700 درهم بيان 260 يورو اللي هي 270 اورو، 54 الف ريال. لو موديل ديالو جديد البنات، دونك شي حاجه لي تري اليغون. دونك كيبقى لكم 2700 درهم، 2700 درهم هي 54 الف ريال. دونك هانتوما شوفوا معايا 2700 درهم هي 2700 درهم بيان 260 يورو، 270 اورو، اللي هي 54 الف ريال، 54 الف ريال هي 2700 درهم، 2700 درهم. كاين هاد لا باغ هانتوما دونك سوا ممكن تبيني ليا ما فهمتش فاطمه المنصوري شنو نوريك. دونك هاد لا باغ ديال 2300 درهم، 46 الف ريال، 2300 درهم بيان 230 اورو، 230 اورو، اللي هي 46 الف ريال، 2300 درهم بيان 230 اورو، 230 اورو، اللي هي 46 الف ريال. كاين هذا في الذهب الابيض هانتوما كيبقى لكم 2400 درهم، 2400 درهم بيان 240 اورو، 48 الف ريال، 2400 درهم، 2400 درهم بيان 240 اورو، 240 اورو. فوالا دونك كاين هاد لا باغ اوسي ديال الصف كيتبقى ب 2400 درهم، 48 الف ريال، 2400 درهم بيان 240 اورو، اللي 240 اورو، 2400 درهم، 48 الف ريال. كاين هاد لو براسلي 2900 درهم هي 2900 درهم بيان 280 يورو، 290 اورو، 58 الف ريال، فيه 3 الخويسمات.
وي براسليات 3 بون هادو ديال الروزاس ديال الصف 3 بيهم ديال 22,000 درهم هي 2,40,000 ريال. 2,40,000 ريال. بيان سور هاد لي بيير لينا هاد الحجيرات لينا هادو راه ديال الروزاس اللي هما لي شوت دو ديامون بقايا الالماس. دونك كيبقى لكم 22,000 درهم هي 2,40,000 ريال. هاد لاباك 2,900 درهم اللي هي 58,000 ريال. هذا داير 2,400 درهم 48,000 ريال 2,400 درهم بيان 240 اورو. نوريكم اوسي لي سوليتير. كاين هذا داير 1,600 درهم 32,000 ريال 1,600 درهم. وكاين لو جون داير 1,700 درهم. هذا 1,700 درهم وهذا 1,600 درهم 32,000 ريال 34,000 ريال. دونك فوالا هذا 1000. الله يبارك فيك خويا بدر ميرسي. دونك هذا 1,700 درهم اللي هي 34,000 ريال وهذا 1,600 درهم اللي هي 32,000 ريال. حبيبتي حسناء دوزي الواتساب ومرحبا حبيبه ديالي. دونك كاين حنا كاينين في مدينه فاس. كاين هذا داير 1,800 درهم 36. هذا راه الذهب الابيض 1,800 درهم بيان 180 اورو اللي هي 180 اورو اللي هي 36,000 ريال. كاين اوسي هذا بون هادو اللي كنوريكم راه زعما هما اللي كاينين دابا في لا مود دايرين 1,400 درهم. هذا اللي هي 28,000 ريال 1,400 درهم بيان 140 اورو. موديل ديال الهبل البنات فريمون توب. وكيبقى لكم 1,400 درهم اللي هي 1,400 درهم بيان 140 اورو. دونك فوالا كاين هذا داير 1,800 درهم 36,000 ريال 1,800 درهم بيان 180 اورو اللي 180 اورو 36,000 ريال 1,800 درهم بيان 180 اورو. دونك كاين اوسي هاد لا باغ هانتوما داير 2,500 درهم اللي هي 50,000 ريال 2,500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2,500 درهم. لو نيميرو دو واتساب راه ديجا ايبينغلي في الكومونتير. شوفوا غير تحت في الكومونتير غادي تلقاوه 06 61 72 24 79. دونك بالنسبه لهاد لاباك دو مارياج داير 2,500 درهم اللي هي 50,000 ريال 2,500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2,500 درهم. كاين هاد لاباك داير 2,600 درهم اللي هي 52,000 ريال 2,600 درهم وبيان 260 اورو 260 اورو اللي هي 52,000 ريال 2,600 درهم اللي هي 52,000 ريال 2,600 درهم وبيان 260 اورو 260 اورو. دونك فوالا كاين اوسي هذا شوفوا معايا حتى هو كيجي حليل البنات وكيبقى لكم ب 2,400 درهم. الا خويا الا بغيتي ديال 2,500 درهم دير ليه سكرين ودوز الواتساب صيفط لينا ميساج ومرحبا خويا نصيفطو ليك حتى للدار عندك افيك بليزير. غتخلي لينا غير سميتك نيتك لادريس نيميرو التليفون لي كوردوني ديالك ونصيفطو ليك. مرحبا الف مرحبا. ام يوسف كاينه هاد الاولى اللي لابسه لكم انا فيها سميطه دايره دونك فوالا 5,700 درهم 114,000 ريال. هادي نون تورينو خويا ما كنديروش ليفرازون ليترونجي. دونك هادي دايره 5,700 درهم راها ديال بصح يعني كتحل وتسد ايتو 5,700 درهم. كاينه هادي دايره 1,900 درهم 38,000 ريال وهادي ديال الحريم السلطان كتبقى لكم ب 1,800 درهم هي 36,000 ريال 1,800 درهم. كاينه هادي كما كتشوفوا معايا هنا ديال فيها لانفيني دايره 3,500 درهم اللي هي 70,000 ريال 3,500 درهم بيان 350 اورو. كاينه هاد لا غورميت دونك فوالا كتبقى لكم ب 5,300 درهم 106,000 ريال 5,300 درهم. كاينه هادي كما كتشوفوا معايا هنا فيها راس ديال جاكوار دايره 5,500 درهم اللي هي 110,000 ريال
5500 dirhams bien 550 euros اللي هي 550 اورو. دونك فوالا 5500 درهم. وكاين هاد لا ديرنيير غورميت كتبقى لكم ب 4300 درهم اللي هي 86000 ريال. 4300 dirhams bien 430 euros 4300 درهم. دونك فوالا. ساره المكاوي بيان سور حبيبتي كاين هاد لاباك اللي لابسه لكم هنا ديال 2400 درهم ايمان زوينين بزاف الناس كلي زوينين بزاف. دونك كتبقى لكم هاد لاباك ب 2400 درهم اللي 28000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو. كاين هاد لاباك دونك كيبقى لكم 2800 درهم اللي 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو. دونك 650,000 ريال كيجي تري شيك البنات. اون باغ تري اليغونت كتبقى لكم 2800 درهم 2800 درهم ou bien 280 euros 280 euros اللي هي 56,000 ريال 2800 درهم bien 280 euros. داكوغ اخويا عبد الاله مرحبا الف مرحبا من فرنسا ماشي مشكل غير المهم حنا ما كنصيفطوش لفرنسا مي الا بغيتي نقدروا نصيفطوا شي واحد من لا فامي ديالك هنا في المغرب. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 2800 درهم اللي هي 56,000 ريال 2800 درهم bien 280 euros 280 euros. كاين هاد لاباك هانتوما كيبقى لكم 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال 3000 درهم bien 300 euros. 3000 درهم اللي هي 300 اورو اللي هي 60,000 ريال 3000 درهم bien 300 euros. دونك فوالا 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال 3000 درهم bien 300 euros. هانتوما 60,000 ريال فيرزاتشي اي كيبقى لكم 3000 درهم bien 300 euros 60,000 ريال. كاين هاد لاباك دير 2800 درهم 56,000 ريال 2800 درهم bien 280 euros. نعيمه نو حبيبتي ما طلع ليا والو. بون نعاود نذكركم كل المسابقه لازالت مستمره دونك نيزيتي با تبارطاجي لو لايف الماكسيموم بوسيبل باش اون فوا كنديرو بلوتو باش هكذا تقدروا تربحوا معنا سنيسله ديال الدرب ديال القيمه ديالها 700 درهم 14,000 ريال. دونك هاد لابا كيبقى لكم 2800 درهم 56,000 ريال 2800 درهم bien 280 euros 280 euros. كاين هاد لابا كيبقى لكم 3400 درهم اللي هي 68,000 ريال 3400 درهم bien 340 euros 340 اورو اللي هي 68,000 ريال. دونك فوالا 3400 درهم هي 340 اورو اللي هي 68,000 ريال 3400 درهم bien 340 اورو اللي هي 340 اورو 68,000 ريال. دونك فوالا هذا راه ديال رافينيتي بلا ريفيرونس ديالو. دونك عندنا اوسي هاد لاباك 2700 درهم اللي 54,000 ريال 2700 درهم bien 260 يورو اللي 270 اورو اللي هي 54,000 ريال. دونك فوالا 2700 درهم اللي 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو اللي هي 54,000 ريال. 2700 درهم اللي هي 54,000 ريال. بون حنا كاينين مشاريع الوفاء حنا ريجسترا قصروا في مدينه فاس. فوالا كاين هاد لاباك هانتوما كيبقى لكم 3500 درهم هي 70,000 ريال 3500 درهم bien 350 اورو اللي هي 350 اورو. فوالا 70,000 ريال 3500 درهم 3500 درهم bien 350 اورو. فوالا دونك كاين اوسي هاد لاباك هانتوما داير 3000 درهم هي 60,000 ريال 3000 درهم bien 300 اورو. 3000 درهم هي 300 اورو اللي هي 60,000 ريال 3000 درهم bien 300 اورو. دونك فوالا 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال 3000 درهم bien 300 اورو كاري. فيه هنا دي بتيت بول هادو راه دي بول معروفين. كاين هاد لاباك اوسي ديال 2600 درهم. لا عندها ما عنده ما يخدم 2600 درهم هي 2600 درهم. وي كنصيفطوا للمكناس وي لكاع المدن المغربيه من طنجه حتى للكويره. شوف لي انت لا تنسي شي حاجه. 2600 درهم بالنسبه لهاد لاباك هي 2600 درهم هي 260 اورو 260 اورو.
كاين هاد لا باغ كيبقى لكم 2000 درهم 2000 درهم ou bien 200 euros اللي هي 40000 ريال. 2000 درهم ou bien 200 euros اللي هي 40000 ريال. 200 اورو اللي هي 2000 درهم. 2000 درهم ou bien 200 euros 40000 ريال. باردون. كاين هاد لا باغ كيبقى ب 2600 درهم 52000 ريال. 2600 درهم ou bien 260 euros اللي هي 260 اورو اللي هي 52000 ريال. كاغي حتى هو ديال على الله يسلمك. واش زعما في المارياج في لا باغ ولا فاش اخويا محسن خديجه بيان اختي؟ 2600 درهم 152000 ريال. دونك كاين هاد لا باغ هانتوما كيبقى لكم 2400 درهم ان شاء الله. مرحبا خويا ايوب. دونك كيف قلت بالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 2400 درهم 2400 درهم ou bien 240 euros 48000 ريال. دونك هانتوما 2400 درهم هي 48000 ريال. 2400 درهم bien 240 euros. كاين هذا ديال 3200 درهم 64000 ريال. 3200 درهم bien 320 euros 320 اورو اللي هي 64000 ريال. دونك هانتوما 3200 dirhams bien 320 euros